الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أيها المستمعون الكرام وزملائي في الدروس، اليوم لنا يوم سار ويوم خاص، فليتشرف بنا وليتكرم علينا الشيخ أسد الدين أويسي حفظه الله ورعاه، رئيس اتحاد المسلمين ورئيس برلمان. نحن نطبخ لهذا الضيف المكرم الطعام. أين الطباخ؟ نعم، نحن نطبخ للضيف الموجل طعاما لذيذا شهيا في ديارنا. نحن نحتاج هذه الأشياء والعدس والطعام والطماطم. أين المشتري؟ نحن نحتاج هذه الأشياء، فاذهبوا إلى السوق فاحضروا لي هذه الأشياء. هناك الأمر موجود. ما تريد يا شيخ؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. ماذا تريد يا شيخ؟ أريد الملح والبطاطس والطماطم والفلفل. أهذه الأشياء موجودة لديك؟ نعم، لدي موجود كل الأشياء. ماذا تريد؟ أريد 3 كيلو من البطاطس والطماطم والفلفل. بكم هذا؟ مبلغ الإجمال ب500 روبية. 500 روبية؟ نعم يا شيخ. أما سمعت قبل هذا يباع بكم روبية يباع في السوق؟ هذه غالية جدا. لا يا شيخ. نعم ب500 روبية. نعم. بحمد الله. أيضا رئيس البرلمان الشيخ عضو البرلمان الشيخ أسد الدين أويسي حفظه الله ورعاه. نحن نذهب لاستقباله. السلام عليكم. افرحوا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله وبياك. ما شاء الله. أولا نقدم إليك أصدق التهاني يا شيخ، وحل التسليمات من سويداء صدورنا. هذا الطالب هو يسألك سؤالا كثيرا، هل أنت مستعد؟ نعم الحمد لله، أنا مستعد جدا. يا شيخ، ماذا موقفك من القضية التي أثارتها الحكومة الهندية ضد المسلمين، وهي تعديل الأوقاف؟ إن شاء الله أجيب سؤالك بالفور، الوقت قليل. الحمد لحضرة الجلالة والنعت لصاحب الرسالة. أما بعد، أيها المسلمون في الهند، إني أريد أن أتحدث أمامكم عن أحوال الهند التي لا تخفى على أحد منا. هذه الحقيقة أن دولتنا الحبيبة كأنها مجال المعركة. قبل سنوات عديدة الماضية، إن هذه الحكومة المتطرفة يشوش على المسلمين بطرق مختلفة. على سبيل المثال، تحكم حكومة الهندية المتطرفة على شبان المسلمين الأبرياء بالسجن المتشدد، وتتهدم على المسلمين لهدم المساجد الإسلامية ومدارس الإسلامية وكتاب الإسلامية، وتبحث تحت المساجد عن المعبد الهنديقي، وتعبث بقانون الأحوال الشخصية للمسلمين. على سبيل المثال،
تقدم الحكومة الهندية المتطرفة أحيانا قانون NRC CAA ट्रिपल तलाक लव जिहाद इला ज़ालिम الآن تقدم الحكومة الهندية المتطرفة قبل عدة شهور تقدم الحكومة الهندية المتطرفة إلى البرلمان قرار تعديل الأوقاف التاريخ 8 من شهر أغسطس سنة 24 بعد 2000 حينما تقدم الحكومة الهندية المتطرفة إلى البرلمان هذا القانون منذ ذلك اليوم كثير من العلماء يريد تدين كثير من العلماء وكثير من الناس وكثير من الطلاب وهكذا لكن لا تسلم الحكومة الهندية المتطرفة حتى الآن لهذا أنا عزم العلماء من قانون الأحوالية للشخصية للمسلمين لعموم الهند ورجال من المؤسسات الأخرى فضلا أن يظاهر العلماء الكبار على جنتر منتر التي وقعت في دهلي إني ألتمس منكم التماسا كاملا أنكم يشاركون في المظاهرة الذي يشارك فيه فعليه أن يرفع يداه إن شاء الله نحن نشارك فيها إن شاء الله شكرا جزيلا وعليكم السلام ورحمة الله.